البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين، تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا جيتكم فيديو جديد. كي راكم دايرين؟ كي عيدتوا مزيان؟ شفتوا الحباب؟ شبعتوا كواطو؟ شبعتوا مسمن؟ وما الحولي ما كانش. الحمد لله تهنينا من غسيل الكرشه وتشويط الراس. كي دايرين مع هاد الصودا البنات؟ اليوم الفيديو ديالي غادي نشاركو معكم من مدينة السعيديه. حنا غاديين للبحر، الوليدات بغاو يتبحروا، غنديكم معايا في هذا الفيديو ديالي البسيط، ونتمنى الى الاعجاب ديالكم. والى عجبكم ما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم ب like للفيديو و partage وشاركوا يعني في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. خليكم معايا ما تمشيو فين. ها هما هذا الحدود، ياك الحدود ما بين الجزائر والمغرب. ها انتم شوفوا، هذاك هو الجبل ديال الجزائر. انا نقلبوا الدورة منا وغتشوفوا ها هو الجبل ديالنا حنايا. التصوير ما ساعدنيش. ها انتم شوفوا، ملي كنعطيو التحية لبعضياتنا. خليكم معايا. كتبقى في الجزائر. ها انتم شوفوا، هادو العرفة ديال وجاده، تيقولوا لهم العرفة. سميتهم مالك؟ عرفه. عرفه؟ عرفه ولا العرفة؟ والله ولا العرفة الوجديه. العرفة الوجديه. ما كيبان لي والو. صاوبي مزيان، صاوبي مزيان، صاوبي يا مولاي. هاك صح. مازال ما تبسط، مازال ما تبسط. جمال، جمال شي 50 درهم، 50 درهم صافي. هاك اخويا، هاك شكرا. شوفهم اخويا عمي، خليك معايا. هذا واحد. دابا غادي نكملوا السعيديه ان شاء الله. هذه هي الحدود اللي ما بيننا وبين الجزائر. كنعطيو تحية لبعضياتنا. ها انتم اخواتاتي، تحية للناس الجزائر فين ما كانوا. دابا حنا غاديين. البنات وجده شحال سخونة، وهنا كاين العوين الحمد لله، شحال على بروديه والله. لا راكم مازالين في وجده ما تحركتوش للسعيديه، اجي خليكم معايا البنات نوصلوا للسعيديه ان شاء الله. ها انتم البنات، احنا وصلنا للبحر. الله والله الا الدعوة مبرده هنايا، والله الا مخير. شوفوا داك التصوير اللي جديت لكم قبيلات وفي الحدود، وراه كلشي عفوي، كلشي عفوي. راه هضرت، المهم شوفوا واخا راني مروحة، المهم هضرتي مدايره غليظة بزاف، قبلوا عليا. هادشي اللي كاين اخواتاتي. يلا خليكم معنا تلقاو بلاصة، حنا نلقاو بلاصة ونجلسوا. شو تبارك الله شحال عامر الشط، عامرة البنات البلاصة ما غاديش تلقاها. شوف شوف هو الحسين عاد تيشوف لنا بلاصة. يلا خليكم معنا لما نلقاو. 20 درهم، 20 درهم، 20. ها انتم البنات شوفوا البحر، كيفاش نصور الناس. طائرة. خاطر يشربوا بحال هادي. هادي ولا الدنيا؟ دعوة مبردة، خليكم معانا. انتم العزاز ديالي الغاليين، جبنا الوليدات يتبردوا شي شوية. المهم جاية واحد البنية صغيرة ما بغيتش نقبضها، وهبطت للرمله. شوفوا معايا شوية الرملة، شوفوا الشط عامر تبارك الله. شوفوا البنات، الحسين راه داخل معاهم وداير كيصعصع. هاد البنية هادي جات قدامي خلاتنيش نصورها البنات، راه ودخل البحر كيصعصع. شوف راه هو اكرم، راه شفتوه؟ ولكن السعيديه مبردة مبردة الرحمة، الله البنات الى الرحمة. المهم خليكم معايا البنات، انا معاكم. انتم البنات جبت لهم سندويتشات، راكم عارفين البحر السندويتشات هما ديالهم. حسين حيد هذا بلاستيك راه داير على هنايا بنات السلطة. صافي كل واحد عطية ساندويتش ديالو. المهم هنا غادي ناكلو ساندويتشاتنا ونكملو التبحيره ديالنا. ها انتم البنات راه العشية هادي وحنا مازالين في البحر. شوفوا البحر مازال عامر، ها انتم شوف هنا راه شربنا قهوة وكلينا الكاطو. شوفوا حطيناه كلينا خواتاتي، شربنا قهوة. راه البز مازال ودابا غادي نمشيو بحالاتنا. هنا الحال بدا كيب شوية كيبرد، من الاحسن نمشيو. يلا غنقول لكم السلام عليكم، ونتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، وفيديو عفوي. وما حتى حاجة ما غنحيدها، غنخلي كلشي ما نعاودش المونتاج. المهم قبلوا عليا وصافي، وهذا الشيء اللي كاين. يلا خليت لكم الراحة خوتي العزاز، ما تنساونيش من التشجيع و like للفيديو.